شكرا لانك استحملت كتير عشان توصل مساعدات لاخواتنا في فلسطين. اخويا لو استشهد برصاص الغدر اهون عليا انه يموت من الجوع او العطش. شكرا على كل ازازة مية ولبن واكل صبرت لغاية ما قدرت توصل بيها جوه فلسطين. شكرا لانك ساعدت كل جريح يتعالج ويكمل مقاومة. شكرا لانك ساعدت ان المقاومة تفضل مستمرة.